شكرا لك يا ميسي، انت لست فقط منقذ البرسا، انت منقذ القنوات ومنقذ المعلقين ومنقذ المحللين، تعطيهم في مباريات ميتة انها تحيا، تحيا بيك الكورة، تذهب بيك الدنيا يا ليونيل. كل شيء يكون مظلما عندما يظهر ليو ميسي، تشعل الشمعة فوق أرضية الميدان ويظهر النور ويشعل المباراة عندما يستلم، عندما يمرر، عندما يراوغ، عندما يسدد. ليو ميسي هذا هو الأرجنتيني، هذا هو شوية من إنشتاين، شوية من جوزيبي فيردي ذا أوبرا، إذا أنت فنان شوية من تشارلي شابلن، كأنه يستعرض في الفنون ويتكلم لغة صامتة ولكن معبرة. إن تكلمت بلغة الرسم فهو ليوناردو دافنشي، كان تكلمت على أنه نحات فهو أكيد أكبر النحاتين رافاييلو، إذا كنت من العلماء فهو الطبيب ألكسندر فليمنج الذي اكتشف البنسلين، هذا الذي اكتشف من سنين علاجك يا برشلونة. وفيل يقاتل ولكن الفيل يلزم معاه بصمة سيد وقوة فهد وسرعة ومكر ذئب ودهاء ثعلب وقوة فيل من أجل أن يوقف الأسطورة الأرجنتينية. يا مهبني يا ليونيل، ماذا تصنع؟ أيام عجب، أيام عجاب، ميسي يستعرض من جديد، اش تعمل واش عملت؟ اش تصنع واش صنعت؟ انت صنيعة ولا خليقة؟ جاوبني كلمني يا تانجو، جاوبني كلمني يا تانجو. القدم من بعد ليونيل، ما هي كرة؟ أي كرة سنشاهدها وأي كرة سنعلق عليها؟ عشنا هذا الزمن الذي تمتع وتبدع فيه، ليو ميسي بروعة، ليو ميسي بدقة، ليو ميسي بمهارة، ليو ميسي وبراعة. ليو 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 ليو، متعة الآن الأرجنتيني حبيب الملايين، لما نحكي عليه سعر الأجيال ليو وحده كل كرات العالم أبابية لا تكفي ليو، الجنت المدور الكورة بذاتها وبباطنها تعشق ليو إلى حد الجنون. قالوا فيك أشعار عنقة الإبداع يا ليو، وهو النساب صار عاجز عن وصف الإمتاع. كرة الزمن الجميل، كرة الحراس، كل الحراس أكيد ذاقوا الويل، كل المدافعين ذاعوا في الطريق. شيء كبير يا عمري، شيء كبير يا عمري، مارادونا من صغري وميسي في كبري. ميسي يا معلم، ميسي يا كبير، مش ممكن، أنا الذي نظر الأعمى إلى قدمي واتربت مراوغات
من به الصمم. أنا ميسي كبيرهم على صغري. أنا ليو عارض المتعة في عالم القدم.